أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول بيت أول إن أول بيت وضع للناس للذي إن أول إن أول بيت و إن أول بيت وزع وضع للناس إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة ببكة مباركا وهدى وهدى للعالمين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. إن أول إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. فيه آية بينات مقام إبراهيم فما فيه دخله آيات فيه آيات بينات مقام إبراهيم فيه آيات بينات مقام إبراهيم فما دخله كان آمنا ومن دخله كان آمنا. وما دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. बेटा मेरी आवाज आ रही है आपको? ولله ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله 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 والله شهيد على ما تعملون. والله شديد على ما تعملون. والله شهيد على ما تعملون. والله شديد شديد नहीं شهيد ها شهيد जी والله شهيد على والله شهيد على ما تعملون. تعملون. दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. قل إن أول بيت إن أول بيت وزع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم فيه آيات بينات مقام إبراهيم. ومن دخله كان آمنا ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ومن كفر فإن الله غني. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله قل قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله قل يا أهل الكتاب قل يا أهل الكتاب
تصدون عن سبيل الله बेटा इससे ऊपर वाला पढ़े। قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون والله شديد على ما تعملون والله شهيد على ما تعملون والله شهيد على ما تعملون